عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 309 ونعيش فيها بتفصيل مع موضوع الرزق في حلقات قادمة إن شاء الله. نبدأ هنا بحتمية الرزق، ونحن للتذكرة قلنا أن الحتميات مقدرة سلفا. من تقع عليه الحتميات لا يكون مسؤولا عنها يوم القيامة. يعني الذي يقتل ربنا مش هيقول له أنت قتلت ليه. الذي يموت فقيرا أو يعني يكون فقيرا أو يكون طويل أو لونه كذا أو إلى آخره، ربنا لا يسأل من تقع عليه الحتميات، لكن يسأل البشر الذين يتدخلون في الحتميات. فإن البشر هم أسباب في حصول الحتميات. يعني بتتجوز بتخلف، ان زواجك بين فلانة ده سبب في الخلفة الى اخره. الرزق برضو تتدخل في ده، بتدي ده، بتاخد من ده، في شراء، في بيع، في مصنع، في كذا الى اخره. ده البشر اسباب في الرزق. حتى في القتل، يعني ذلك الذي يقتل شخصا هو يقتله في الميعاد اللي ربنا سبحانه حدده وفي المكان اللي ربنا سبحانه وتعالى حدده، لكنه حين يفعل هذا الفعل هو لا يعلم الغيب، هو الذي يختار بمشيئته أن يفعل هذا. من أجل هذا فالذي يعني يرتكب في تدخله أو حين يكون سببا في الحتميات ويرتكب إثما يعاقب بهذا الإثم. أما الذي يقع عليه الإثم أو يقع عليه الحتميات فلا يحاسب عليها. هو الإنسان يحاسب على ما فعله باختياره. بالنسبة لموضوع الرزق، الرزق من الحتميات، ودي الحلقة بتاعت النهاردة في هذا الموضوع. لأن الله سبحانه وتعالى يعني كرر في القرآن الكريم كثيرا أنه جل وعلا هو الذي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر أي يقلل. وده جاء في سورة الشورى وسورة الرعد وسورة سبأ وسورة الإسراء وسورة العنكبوت وسورة الروم وسورة الزمر. وفي تفصيل أكبر يقول سبحانه وتعالى في سورة النحل: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. يا ربنا شاء أن ده يكون غني وأن ده يكون فقير. وقال سبحانه وتعالى: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. ده غني ده فقير إلى آخره. لكن ده مش حاجة دايما. بمعنى إيه؟ بمعنى إن أنت النهاردة فقير، بكرة تبقى غني. انظر لأحوال البورصة، بترتفع وبتنتظر مليونيرات يبقوا مليونيرات، ناس فقراء تيجي له اليانصيب يبقى بليونير مرة واحدة. لو كان الأمر في حكاية الرزق بتدبير البشر وكذا ما كانش هيكون في واحد فقير، كان الكل هيكون بليونير. لكن يعني تتقلب الأمور بهم ارتفاعا وانخفاضا من حيث الثروة ومن أيضا من حيث السلطة إلى آخره. فلأن الذي يمسك بهذا هو الله جل وعلا. فمن هنا بقى ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة الإسراء: من كان يريد العاجلة يعني الدنيا عجلنا له فيها. يعني اللي عايز الدنيا وعايز يبقى غني جدا إلى آخره، ربنا يقول عجلنا له فيها. يقول لك إيه؟ ما نشاء لمن نريد. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. يعني ربنا هو اللي بيحدد المقدار وبيحدد الشخص، مش انت عايز الدنيا، طب ماشي، انت هتاخد اللي ربنا حدده لك. انت ربنا عايزك تكون فقير النهارده هتكون فقير غصب عنك، غني بكره هتكون غني سواء سعيت او لم تسعى. يعني اذا يعني عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ما نشاء من كمية الرزق لمن نريده من البشر، ده بالنسبة لكل الناس. ثم بعد كده قال: ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. في الآخر طبعا أنه يريد العاجلة ولا يؤمن بلقاء الله، فهو في الآخر ربنا بيديله إلا ربنا قدره له، فقير أو غني، أو غني النهارده وفقير بكرة، أو فقير النهارده وغني بكرة. وبعدين في نهاية الأمر لأنه لا يريد الآخرة، يقول سبحانه وتعالى: ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. بعد كده وإن أراد الآخرة، اللي عايز لقاء الله سبحانه وتعالى وعايز الجنة، ولك وسعى لها سعيها وهو مؤمن، يعني سعى بالعمل الصالح وهو مؤمن. فربنا يقول:
فأولئك كان سعيهم مشكورا. وبعدين في الآية بقى اللي بعد كده يقول لك كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظور. ربنا بدي ده وبدي ده وبدي ده، لكن أنت تريد الدنيا ربنا هيديك برضو على حسب تقديره هو وعلى حسب قوانينه هو، وبيه هتخش جهنم. انت تريد الاخره وتعمل لا عملها وتسعى لا سعيها وانت مؤمن، ربنا برضه هيديك سواء كنت غني او كنت فقير وستدخل الجنه. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يقول كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. الله سبحانه وتعالى هو الذي يملك حتميه الرزق ويجعل الناس يتشاركون فيها اسباب فيها، لكن هذا الرزق والغنى والفقر ليس له دخل بالايمان. ليه؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى يبلون بالخير والشر فتنة، سواء كنت غني أو كنت فقير أو كنت مؤمن أو كنت كذا، الله سبحانه وتعالى هو الذي يبتلي الجميع، يبتلي هذا بالفقر، يبتلي هذا بالغنى، ويختبرنا. من أجل هذا إبراهيم عليه السلام حين دعا ربه فقال رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، ربنا قال ومن كفر أيضا سأرزق من كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور، وعليكم السلام.